الا كنتو كتبغيونا بقاو في هذا الفيلم حتى الاخر، وديروا دوره في القناه، راه فيها فيديوهات واعرين، وما تنساوش ديروا like. غناكل هاد التفاحة على ما نحل عيني. لينا، كتاكلي؟ شنو؟ حتى من النعاس كتباتي كتاكلي وكتصبحي كتاكلي بحال الفار. وصافي صافي، بلا ما تفكريني على البارح في الليل. علاش؟ راني جالسة ما معشياش، ما دانيش النعاس. ضربتي جوج زلايف ديال الحريره، جوج ديال البيضات، وطبسل ديال الشباكيه. هاد الشي راه ماشي عشا، هاد الشي راه ويلي. واش هذا عشا هذا؟ ما خليني ناكل. كاين شفتو كيصبحوش الناس هكا وكاع يا قولي صباح الخير، غسلي وجهك، جمعي. كاين شفتو. كاين كاين كاين. شنو عندنا في الفطور؟ هانتي فمها عامر وكتسول على الفطور. درت لكم الحرشه واتاي وشوية ديال الزويته والزويتنات وعطي اللي عطا الله وسالينا. حريشه، الناس غير كيدقوا بيها. واش انتينا حمقى ولا مالك؟ واش بغيتيني اختي نوجد لك؟ بينا شي طرحه ديال المسمن، بينا البيصاره، البيض بالخليع، تاكوس، كفته، بيتزا، كسكسو، درنا الحريره. شي بسيطيله صغيرة في الفطور. اي والله ينعلي ما يحشم وباز. واش قد كيفطر بالحريره؟ البارح ضربتي طنجره قد كيفطر بالبيصاراوي، اخرجتي لي اختي ما بقيت كاع كنعرف الحريره من البيصاره. البارح ضربتي جوج زلايف ديال الحريره، جوج بيضات، طبسيل ديال الشباكيه، بيتا كتموتي. انا راه بيتا سامعاك فايقه، بيتا ماشي ما جابكش كتحرقي وما حشمتيش نصبح عاوتاني على الماكلة. عطيني ناكل. كون غير كان كيبان فيك والله ما يبقى فيا الحال. نقول بعدا انا كنصرف وواقفه على شي حاجة. شوفي اختي، شوفي شحال على العظم، اللحم على العظم، وجالسه كتقولي الماكلة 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 بزاف. حتى تنوض اختك وغادي نفطروا. بعدي مني صباحي يا رب. لا، عطيوني ناكل. حيت تنوض اختك. لا، انا باش ناكل. ناري، هادي شي نهار تاكل شي واحد فينا كنا كان كيبان عليك. كراميل كراميل كراميل، اخر وحده هي احسن وحده. كراميل كراميل كراميل، فرا كراميل كراميل. لينا، ما شفتيش القطة؟ قطة؟ لا لا، ما شفتهاش والله. عندك تكوني حليتي لها الباب وخليتيها تخرج. لا لا، ما حليتلاش الباب. شنو كتاكلي؟ ما كناكل. شنو كتاكلي؟ كناكل كراميل. كنت عارفه بلي راه غادي يجي نهار وغادي تاكليها، بقات لك غير القطة. حرام عليك ماما، انا كلات القطة. كراميل، كناكل كراميل ماشي كراميل. ديما كيظلموني، زعما الا طيبتها تجي زوينة. سيري الا بغيتي تاكلي شي حاجة راه كاين تفاح في الكوزينة. ضياء، كتسمعي شنو كنشم؟ كنسمع شنو كتشمي؟ كنسمع شنو كتسمع. ايوا جملة عندك هادي. كنسمع الموسيقى ديال العرس. شكون داير العرس؟ شكون؟ هادوك الناس اللي ساكنين من فوق الحانوت. هو علاش كاع ما قلتيها ليا واختي؟ انا ماشي. سير شوفي راه ما كاع ما غادي تبغي. وعلاش؟ خليني انا نمشي. ما تبر راسك. ضياء يا ضياء، حرق لي راسي بالصداع لهاد العرس، وقتاش غيساليو؟ اجي نقول لك واحد الحاجه، فين الفارة الصغيره؟ قلبت عليها في الكوزينة فين كتكون مخبعه ما لقيتهاش، كما طلعت للسطح. عاد دابا عقلتي عليها، راها ما مشات لا للسطح لا الكوزينه، راها مشات للعرس. مشات للعرس، علاش ما تقوليها ليش؟ خفتك تقلقي، قلت لها بلي راه ماما كاع ما غادي يعجبها الحال، وهي قالت لي لا. يعني تقلق، نتوما كلكم بحال بحال. نوضي قلبي لي عليها، نوضي سيري تبعيها للعرس. هيا جات. ماشي عندي ناس ما كنعرفهمش. على السلامة اختي، على السلامة اختي، طوالو رجليك رجعتي كتخرجي بلا شواري. ايوا كيفاش كان العرس؟ اش من كيفاش كان العرس؟ اش قلتي بلا شواري؟ واعر. اش قلتي بلا شواري؟ ايوا خليني، انا باغية نمشي نشبع جوعي، نتوما مخليني بالجوع. وشنو كاع هذاك الشيء اللي كاين في الكوزينه؟ شنو هو كاع هذاك التفاح وكاع؟ عاد جالسة كتعددينها. ما كنطيبش، ما كنتقداش، تمشي عند الناس يقولوا مشيتي سعيتي الماكله. اه مشيت. انا فضحتي قدام الجيران. مشيت لعند الطيابه. طيابه؟ قلت لها ايوا انا شفت هاد العرس، سمعت الموسيقى، وعافاك انا يتيمة عطيني شوية يتيمة. عطاتني مسكينه الدجاج، دجاجه كامله. مزيان. بسطيله كامله. مزيان. عصير. مزيان. والحلوه. ياك، وهذاك الشيء كان واعر. وردات عليا غدا ردات عليها. غيجمعوا الطباصل وهذاك الشيء. تمشي تلحسيهم. وانا نمشي ناكل هذاك الشيء. مزيان. دابا انت رجعتي يتيمه، دابا الا ما نضتيش انا من حدايا غادي نوري يماك علاش كتقلب. هادي راه على الماكله، شي نهار غادي تبيعنا حنايا. رجعتي يتيمه، رجعتي يتيمه. غنمشي نتفاهم معاها، غنمشي نتفاهم معاها. الوكالة اختي. هذاك الصغيرة كتشبه لك بزاف. ايوا هما كياكلوا غير طاكوس واحد، انا ناخد شي 5 ولا شي 6 شي 10 حسن ياك. ايوا الحمق هو اللي يدير معاك التحدي ديال الماكلة، دائما هو غادي يخسر، انت غادي تربحي، غادي تربحي. وضيع عندي فكرة واعرة. شنو هي؟ نديرو قناة. شنو غادي نديرو في هاد القناة؟ غنديرو غير التحديات ديال الماكلة. كان كاع ما كناكل بزاف. ونبعدو من هاد الطاكوس وهاد الشي، نديرو الشوا، نديرو الكفتة، saucisse، بزاف ديال الحاجات ياك. وانا اللي غنتكلف، انا غناكل، انا اللي غنهضر، انا اللي غندير كلشي، انت غير غتجي تونسيني صافي. انا تخلصت، انا تعصبت، انا شبعت، انا مبقيتش باغي من هادشي، انا مشيت. وانا شبعت. وانا اللي كانت لينا معاهم ركلات البنانه قشرتها، والله الا ما تاكل كلشي. خضروا ليا بسلايس. هيا جات. ماما. كنتي مسكينه. شنو كديري؟ شنو كنتي كدير في البيت؟ الا كنت غير كنقرا. بصح؟ وجبت هادشي نتسلى به على ما توجدي لنا ما ناكلو. شنو كنتي كتقراي؟ الا كنت كنقرا غير القراءة. بصح الحروف د هاد القراءة كيطيروا كيلصقوا ياك؟ شوفي هنا، شوفي حروف د القراءة، ها ال texte هذا ياك، هذا النص. ايوا ما نقول لكم حتى حاجة. كنتي حاشية وجهك في الثلاجة وكتقولي كنتي دايرة وجهك في القراءة، ما حشمتيش؟ نتوما دائما كتحكروا عليا، انا ما درت لكم حتى حاجة. لا، حنا اللي كنكذبوا عليك، سمحي لنا عافاكي. انا باشا. ياك خدمات شهيديه. لا ديالي هادشي. اتموت وما تحطش الماكلة من يديها. شي نهار تاكلنا. هاي غندوق. لا. غتبغي هاد الصغيرة؟ لا. ياك هاك. يماك شكون اللي شراه لك؟ ياك انا. شوفي بنتي الله يعطيك الرضا، ركزي مع قرايتك. ولكن انا كنقرا مزيان، بغيت نخدم واحد الخدمة زوينة. ملي تكبر؟ شنو باغا تخدم؟ باغا نخدم. نكون الشاف في الكوزينة. نبدا كنطيب وكناكل. احسن خدمة في العالم. وال clients ما تخليهم ما ياكلوا. كاينش ال clients. ايوا قولي صافي، باغا طيبي في دارك وتاكلي في دارك، هذه هي الخدمه. لا، نكون شاف في الكوزينه، انا نكون الشيف الكبير. شوفي شوفي، الشيف الكبير في la gare الصغير. سمعي، غادي تمشي وتقول لها، قالت لك ماما لبسي حوايجك وغادي تلبسوا حويجاتكم وغادي نخرجكم لل parc تلعبوا شي شويه. ما بغيتش نمشي لل parc. فين باغا؟ بغيت نخرج ولكن ما بغيتش نمشي لل parc. فين باغا تمشي؟ تقولي يا اختي تمشي لشي بلاصة ناكلو فيها، راه صافي حنا نمشي عند جداتي. لا لا. عشتها. صافي. واحد هاد نهار الجمعة كتكون دايرة في العشية المسمن حشا واتاي. ما عندكش اختي في سبيل الله، عندك غير على الماكله. لا، واش بنت لك انا في هذاك الشيء؟ لا لا، حاشا بنتي لي، انا غير انت تكوني توحشتيها وصافي. غير توحشتها. يلا ها ماما، عيطي لها نشوفوا واش دايره. بغيت نقول واش راها تفطر ولا لا. اختي اختي اختي، واخا غادي نديك عند جداتك، ولكن راه هاد الماكلة راه خاصها تبان عليك، خاصك طوالي وخاصك تصحاحي، وهادشي راه ماشي معقول. فين كتمشي هاد الماكله؟ وريني وريني، بزاف وكتاكلي ما ياكلوه الكبار، ما كيبانش عليك. شوف، وفي الاخر كتقولي انا كندوق ماشي كناكل، ودايره لنا فيها زعما الشيف موحى. رجع على الماكلة السخن ولا احسن بلاتي؟ بلاتي بلاتي، سي قربي يجي باباك، حتى لي ديك مطيشه تما. واخا. فوق الطبلة واجي، يلا تقربوا باش يجي يبقى الماكلة سخونة نتغداو، وديك الساعة غادي نخرجكم انت وياه شوية تلعبوا. فين نمشيو؟ نديكم تلعبوا. قالوا نمشيو لل parc. انا غادي نشوف، انا غادي نشوف شنو كاين. ايوا نصبر راسي على ما يحطوا الغدا. عبيد حتى غير صغاري فوق الطبلة وجيبي ديك المطيشه، فين المطيشه؟ هزيتيها؟ لا ماشي انا، غادي تكون غير مشات تاكلها. هزات مطيشه تاكلها عاوتاني. اجي نقولك واحد الحاجه. نتوما غير حيت ما صلاحينش الماكلة اللي كاع ما غادي ناكلكم، ولكن الا تعطلوا عليا هما بالغدا غير شي شوية راني غناكلكم، غير باش تكونوا عارفين. شحال راها مطيشه؟ اش من مطيشه؟ مطيشه كانت في الكوزينة، فراها؟ ما شفتش انا بو مطيشه. قولي الحقيقة. هادشي خطير خطير، خصك تقولي الحقيقة، راه مطيشه فيها دوت الفار. دوات الفار؟ علاش شدوها لك الفار؟ كليتها. واش مطيشه فيها دوت الفار مشيتي فيها؟ هذا كلشي كدرني ديرني شي حاجة نشربها. مازال كتفكري ما تشربي؟ لا. ما تاكلي ما تشربي ولا يخرج فيك. صافي، اش غتاكلي واش غتشربي؟ هادشي خصو الطبيب، هادشي خطير، مشيتي فيها. الطبيب عافاكم. مشيتي فيها، مشيتي، كليتيها كاملة كاملة، ما جاتكش مالحة؟ لا، جاتني عادية. فيها الدواء د الفار ومشيتي فيها، مشكل كبير. ضحكي. ما شتي، راه يقدر يوقع لك هكا. ما كاين فيها حتى حاجة، ولكن خاصك تعلمي الدرس، ما تعاودي تاخدي حتى حاجة بلا ما تشربي. تسول. تقدر تكون الحاجة ماشي ديالك، تقدر تكون حاجة فيها شي حاجة ما صحتكش تاكليها، مرة اخرى تبقاي تشاوري عاد خدي الحاجة. المرة الجاية غناخد مطيشه، ولكن حتى نشاور. المهم غتاخد مطيشه، وراه شي نهار vraiment غيوقع لك شي حاجة بحال هكا بسبب ديك الكرش، وراه فيها الدواء الفار ديال بصح، فيها الدواء الفار ديال بصح. السلام عليكم. ديما حنا الدخلة ديالنا مرونة. الاصدقاء، كنتمنى تكونوا انكم مزيانين وبخير وعلى خير. كنتمنى باش يكون عجبكم هذا الفيلم، طلبتوه لنا بزاف بزاف بزاف، وعلى هذا الشيء كنتمنى توصلوه لاكبر عدد ديال اللايكات، 100,000 like باش تاكلوا. كنتمنى توصلوا لاكبر عدد. واحد ديال like، واحد ديال تاكوس لينا. لا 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 لا، تخرجينا على الميزانيه. الاصدقاء، بغيت نقول لكم اجي مرحبا بكم في الانستغرام ديال ضياء، غتلقاو هنايا ضياء rose، ديال لينا وانا ضياء ولينا VS ضياء. فين غتلقاو غادي هنايا. في الانستغرام لينا VS ضياء. بغيناكم باش تقولوا لنا شنو هما الافلام اللي كتبغيو، شنو هما الفيديوهات هو اللي كيكون في كتبغيو. الانستغرام à jour وكيكون فيه الخبيرات اللي ما كاينينش في اليوتيوب. الاصدقاء، شكرا بزاف لكم كتفرج فيا وكتفرجي فيا. الا درتي like ما فيها باس. تبقاو على خير الاصدقاء، شكرا بزاف والسلام عليكم.